اهلا وسهلا بنات، كيف نتوما؟ مزيانين؟ نتمنى الله تكونوا على خير وما ناقصكم حتى شي خير. ومع هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشارك معكم السفرية ديالي خفيفة ظريفة مدينة شفشاون. كيف ما كتعرفوا، انسان كيقيل العام كامل الضغوطات ديال الحياه، الضغوطات ديال العمل، مرة مرة كيبغي يبدل الجو، يفوج، يسافر باش يهرس شويش الروتين. ايوا صافي، كيف ما كتعرفوا قررنا ان شاء الله يا ربي نعملوا واحد اليومين هيدا نسافروا مدينة شفشاون. ايوا كيف ما كتشوفوا هنا كنا وصلنا لمدينة الشاون. دخلنا لهاد البلاصه، دائما كنجيو ليها صراحة غزيوله، وجات قريبه الاوتيل اللي نجلسو فيه، كنفطروا عندهم. هادو دائما عندهم فطيور غزال صراحة واثمنه مناسبه، وعاد كيتهلاو فيك في الفطور، ماشي شي اثمنه اللي غالية صراحه، في المتناول. صافي هنا طلبنا جوج ديال ال plats spécial، فيهم كيف ما كتشوفوا الزيتون، الزيت ما شاء الله، قهوة واتاي، بيضات، المهم داكشي صحي 100%. ايوا صافي هادشي اللي كاين، فطرنا وردينا الروح فينا. كيف ما كتعرفوا انسان كيكون خارج مسافر، ما فطرناش صراحه، مع خرجنا بكري خرجنا بلا فطور، حتى وصلنا عاد فطرنا. وصافي بنات، نخليكم مع الفطيور ديالي ان شاء الله. كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. هنايا بنات كيف ما قلت لكم هاد القهوة جات تقريبا هاد الساحة هادي، هاد الساحة هي اللي كيوقفوا فيها، اللي كيوقفوكم فيها ال transports الى جيتو هنايا، باش كتبقى تدخل ديك البلايص مدينة قديمة. المهم هنايا هذا هو المركز ديالهم كيف ما كيقولوا هما. صافي بنات، هنا كنشارك معاكم كيف ما كتشوفوا الجبوله وداك الشيء غزيول صراحة. الا شبرتي التليفون تصور عندك ما تصور في هاد البلاصة هادي، والله لا هاد الناس تبارك الله ما شاء الله خادمين على المدينة ديالهم. ايوا صافي بنات، هنا جيت كنشارك معكم الاوتيل. جينا لواحد الاوتيل صراحة اول مرة، حنا فيما كنجيو كنشبروا الدار، وهاد المرة قلنا نبدلو شوية. صافي هنا جينا لواحد الاوتيل. ايوا صافي بنات، هنا كنشارك معكم الاوتيل صراحة، كنشارك حتى الاطلاله ديالو، ضروري ما نطلعوا نشوفوا الاطلاله وداكشي كيفاش كيبان. صافي هنايا كنوريكم البلاصة اللي جالسة فيها شنو تما. المهم داكشي مزيون نقيقي صراحة، الاوتيل نقيقي، كتدخل كتشم ريحه د النقاوه، مأمن، الناس الله يعمرها سلعه، فراش نقي، بالطيطينيات حتى هما نقيين، كتغطى بهم كتشم فيهم الريحة ديال النقاوه. وصافي جلسنا ارتحنا صراحة، نعاسنا ضربناها بواحد 2 ساعات ديال النعيسه، ارتحنا شوية مع كان نتوما عارفين جينا بلا فطور والطريق صعيبة شوية. صافي هنا طلعنا كنشوفوا التراسه ديالو كيفاش عامله، شوفوا لي ما شاء الله داير بواحد منظر غزال والله العظيم. هاد التراسه كتبقى مفتوحة 24 ساعة على 24 ساعة، فوقاش ما دقت فيك اختي طلع لهاد الاطلاله وجلس طلال تصور، كلشي حاجة. مهم صراحة، هادشي غزال والله الا. ايوا صافي من بعد ما لبسنا علينا وارتحنا قلنا ارا نخرجوا نضربوا واحد الدويره. خرجنا هيدا شفنا شنو كاين، مشينا للجهة ديال راس الماء. ايوا شرينا شي كويديات هيدا، شي حاجة غير رمزية وصافي، تذكار تفكرنا العائلة. ايوا صافي بنات، هنايا مشينا باش نتغداو، كنا باقي ما تغديناش. ايوا صافي جينا لواحد البلاصة موالفين كنجيو ليها حتى هي ما كنبدلوهاش حنا من ديك النوع، الا قيسنا شي حاجة وعجبتنا مرة اخرى كنرجعوا لها، ما كنزعموش على شي بلاصة اخرى ندخلوا ليها، خصوصا في الماكلة، حيت الا ما عجبتناش ديك الماكلة تما غتبقاو حنا اللي ضايعين، كنقولوا اللهم نمشيو البلاصة اللي مولفين كنمشيو ولا ناكلو فيها ومرضنا ما عنده باس. ايوا صافي هنا كان صراحة اول مرة غنجرب الشاورما ديالهم. الشاورما انا ما كتعجبنيش بالشلاضه، ما كتعجبنيش بداك cornichon وديك فلافل ولا مطيشه، ما كتعجبنيش. كتعجبني الشاورما عادية، الا كان فيها شوية د الخاص ولا شوية د البصيله شوية د الجبن صافي. هادي كمهم مزيونه تاكلوها، ولكن بحكم ان ما كتعجبنيش الشلاضه ما حماتنيش 100%. صافي هادشي اللي كاين، كلينا اللي قسم الله. ايوا هنا من بعد ما كلينا الحمد لله صافي خرجنا هيدا كندورو شوية، كنتساراو في هاد المدينة قديمة، وكنا عوالين غنمشيو نزورو شي الاقارب. ومع هاد البلايص تبارك الله هاد الزناقي كاملين كيتشابهوا فحال فحال. عيينا كنفتشوا على ديك البلاصة ولا جبرناها، سبحان الله ما تمشي غير في مشاكل الله. عيينا كندورو بحسن النية زعما نتلاقاوهم ونسلموا عليهم، الساعة ما كتابش. والله الا عيينا كندورو نفتشوا عليهم، كنجبروا راسنا دخلنا في زنقه خرجنا في زنقه اخرى، وديك البلاصة حرام ولا وصلنا لها، ما كتابش فيها خير هادشي اللي كاين. ايوا صافي البنات، هنا كنوريكم هاد المدينة بالليل هيدا حتى هي كتكون مزيونه صراحة، وهاد الشجيره حتى هي عاملينها بمناسبة راس العام. بحكم نتوما عارفين كيكونوا هناك كوار بزاف، نتوما عارفين ضروري ضروري يزوقوا، واخا حنا مسلمين ما كنحتفلوش بهاد الاعياد هادو، ولكن كيبقى داكشي استثمار وصافي. هادشي اللي كاين البنات، نتوما عارفين ان حنايا ما كنتعشاوش صراحة شي حاجة كثيرة هيدا في العشاء، كنديو غير شي حاجة خفيفة مع كاس ديال اتاي ضروري صراحة. الله ضروري كنختموا النهار ديالنا بكويس ديال اتاي. جلسنا في ديك قهيوه مرولاكسيا، ولكن ولدي تبارك الله ما شاء الله شرينا لواحد فردي ما خلاناش نترولاكساو ولا خلى الناس يتصنتوا لحريقهم. صافي هنا جينا بحالنا الاوتيل، كنوريكم الاوتيل من برا صراحة مزيون متول داكشي المهم في المستوى. كنا عيينا وانتم عارفين الليل طاح والساعة معطلة وبرد تبارك الله ما شاء الله. وعاد هاد المدينة هادي كيكون فيها برد بزاف بحكم انها دايرة بالجبوله، فكيكون فيها واحد البرد ماشي عادي، وحنا معنا الوليد الصغيور. ايوا صافي بنات، الغدا عاوتاني فقنا نفس الشيء عاودناه بلا ما نطول عليكم. وإلا وصلتوا حتى لهنايا ما تنساوش تخليو لي j'aime والتعليقات ديالكم و les abonnés، وكنبغي نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم صراحة ما شاء الله عليكم. طلعتوا لي فيديو وعجبتوني صراحة، تفاعلتوا معاه بزاف، كنبغي نشكركم كاملين بكم. واي وحده عجبها الفيديو تخلي لي تعليق ولا تخلي لي الجيمات ديالكم بهم باش كنستمروا. واذا كنتي اول مرة كتشوف القناة ما تنساش تعمل abonner باش مرة اخرى يوصلك الجديد ان شاء الله يا ربي. وتل هنايا بنات غادي نقول لكم سلام عليكم وتهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله.